مشكل ومشكلة كبيرة مع اليوتيوب هذا. السلام عليكم خوتي، نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كنبغي نشكر كاع الدراري اللي متبعينا مشحال هادي من الاول، والدراري اللي كيخليو تعليقات وكيشجعونا نزيدو للقدام. تبارك الله عليكم خوتي، وكنحييكم من هنا. وكنشكر كاع الدراري اللي كيسولوا علينا في انستغرام وفي فيسبوك. انستغرام ديالي هو هذا، اللي باقي ما دخليش وبغى يدخل ليه مرحبا به. كما قريتو في العنوان، وقع لي مشكلة في يوتيوب هاد الايامات هادي، تقريبا هادي 4 ايام ولا 5 ايام. المشكلة هي دابا فاش نزلت فيديو مسحته وعاودت عاوتاني بغيت نحطه، عطاني بان راه كيتيليشارجا باش غادي ينزل. صافي خليته كيكمل، قلت وصل النص باش ندخل للاستوديو يوتيوب ندير ليه التصويره ديالو، الصورة ديال الغلاف ال miniature، وندير ليه العنوان ديالو وصندوق الوصف، المهم داكشي اللي كيتحط في استوديو يوتيوب. من بعد فاش دخلت باش الاستوديو يوتيوب باش نشوف الفيديو نحط فيه داكشي، ما لقيتوش. دخلت اليوتيوب ما لقيتوش، تسنيتو، قلت نخليه حتى يكمل وغادي ندخل ونزرب عليه دغيا في استوديو يوتيوب ونحط ليه ال miniature ديالو والعنوان وداكشي ديالو. خليته حتى كمل، فاش دخلت باش ندير داكشي ما لقيتش داك الفيديو، ما عرفتش مشكل، والله الا مشكلة كبيرة. الحاجة قبل ما ننسى، الناس اللي كيقول لي واش لقيتي الكرا واش لقيتي هذا، هذيك مجرد ازمة كدوز، وهذا راه ما يمكنش بنادم غادي يبقى على برا ولا بنادم غادي يبقى مشرد ولا شي حاجة بحال هكا، داكشي غير وقيته وكتفوت. كنهضر معاكم وكنطلب في الزنقة، شوفوا شكون هذا اللي كيبلاصي. المهم كما قلت لكم غير مجرد ازمة وكتفوت، غير كنحاولوا نبارطاجيو مع بنادم، اي حاجة غادي يطيح فيها. واخا كاينين بعض الحشرات كما راني قلتها وكنعاود نقولها، بنادم في راسو عجينه ما كيفهم حتى لعبه، كيدخل كينبح وكيخرج، هذوك ماشي مشكل كنقدروهم حتى هما، كتلقاه مريض نفسانيا ولا مقيوس في صغرو كما كنقولوا حنايا. المهم حاجة اللي غادي نقول لكم اخوتي، بنادم شو داكشي ديال التشرد وهذا، ندير live ونهضر مع الدراري وهذا، نقول لهم حيت بنادم كيقول لك تتعطل ما كتحطش لينا فيديوهات وهذا كتغبر، نقول لهم اشنو كاين واشنو كاين. صافي ما بغاش حتى ال live يتحط، قلت راه ندخل ندير واحد فيديو صغيور ونقول هادشي اللي كاين. ولا كاين بنادم اللي شي واحد كيف في هادشي هذا ولا شي مشكلة، في شي واحد فات لي وقع ليه بحال هادشي هذا، دخل عندي الصندوق، الانستغرام ديالي هو هذا ولا ديال قال تحت في صندوق الوصف، دخل عندي انستغرام ديالي ونشوفو نزيدو نصبرو من هنا للاخر، نشوفو حتى هاد الفيديو هذا غادي نزيد يكمل الفيديو الاخر عقلات عليه يوتيوب، تسجل عندها باش تمسح وعاود تحط عاوتاني وقيلا داكشي فاش وقع المشكل، ولا المشكل كاين في يوتيوب. دابا نحط هذا اللي تحط، راه كاينه شي حاجة ما تحطش، راه مشكلة في يوتيوب. الله يسهل على اي واحد في بالو شي حاجة ولا بغا يدير شي حاجة، الله يسهل عليه. المهم هاكو شفتو الدار هي هادي، الدار اللي فاش كاريه هادي راه وريتها لكم. الحمد لله بنادم دابا راه خدام، يوتيوب راه دايرين غير فوق الاخر، قلت لكم راه ما كنربح منها حتى شي حاجة، الناس اللي متبعينا وهذا داكشي باش مستمر. ولكن الحمد لله دابا راه بنادم خدام خدمته والسكنه ديالو، الحمد لله بعد من كما كنقولوا حنايا ركح على الراس وراضي تعيش مزيان. ونتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ونتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.